سلام. اليوم جيت نديرو طاجين تاع الزيتون. الطاجين ديالنا هدايا لازم لي طرف تاع كاين اللي يقول طاجين تاع لي زوليف بالبولي، ولا طاجين ديروه باش تحبوا الحاجه اللي حبيتوها. انا عندي طرف تاع اللحم هكذا، حنزيد معاهم غير ان بلون بولي. عندي بصل والثوم، دي زونيون دو لاي، ندير فيه لا كاروت، ندير الزيتون بيان سور، وعندي دي شامبينيون هكذا، ولا عنده شامبينيون لي شامبينيون فريشكين تاني يقدر يديرهم. لي زيبيس تاوعي لهاد الطاجين لازم لي لو سال، لازم لي الملح والفلفل الكحل، كركمه، الكركم، لازم لي شويه تاع الكمون، عود صغير فريمون صغير تاع القرفه، اي فوالا. وهذا ما كاين له شويه تاني تاع المعدنوس، ولازم لي سيترون كونفي هكا. فوالا فوالا. الطاجين تاعي راهو سخن، انا ندير فيه شويه تاع الزيت، وندير له شويه تاع السمن. فوالا، شويه تاع السمن فيت في يذوب. ابخي نحط لي مورسو دو فيوند ديالي، لي مورسو يبانو كبار مي ابخي نحل توجور الجبال. فوالا، لي مورسو دو بلون بولي تاعي. هاولي نخلي لا فيوند تاعي هادي تتحمر، تطلق لي سوك تاعها بيان. ابخي نزيد البصل. فوالا، هنايا لا فيوند تاعي راهي تسيجات مليح، طلقت هذيك لي سوك تاعها. انا هنايا نزيد ندير لو ميلونج تاع البصل والثوم. هنا راني رحيتهم لي زونيون ولاي ديالي، راني رحيتهم بيان. هاندي نزيد نخليهم يتقلاو مع بعضاهم، يتقلاو مليح مليح. انا هنايا كي راني خليتهم يتقلاو راني دايره لا بواغ ديالي، ولا ديروا قدره هكا كاسرول قدامكم سخن فيها الماء باش مرقوا توجور بالماء سخون. وكيما توجور نقولها لكم، لا فيوند ماشي اوبليجي ديروا لا ميم شوز كيما اللي درتها. لا فيوند كل واحد يدير واش عنده واش يحب هو ياكل. نخليها هكذا يتقلاو مليح، نغطي عليهم ونولي ليهم. نسيتو هو كي ديروا البصل تاعكم، بصح حنا ما عندنا حتى حاجه، ما عندناش فريمون فيكولون اللي راح يختر لنا الماكله تاعنا. هنا اون فا سانجي نديروا شويه تاع لا فارين هكذا، نخلوها باش تتقلى بيان مع هي ديروا قيس مغرفه تاع العشاء، اون كويير سوب دو فارين هكذا باش تختر لنا القدره ديالنا، الطاجين ديالنا. فوالا تجينا لاصوص تاعو خاطره. ابخي نخلط ميلونجي كلش، نعاود نخلي القدره ديالي تتقلى نورمال، حتى البصل تاعي يدير اون كومبوتي دونيون. فوالا نخليه. فوالا البصل ديالي راهو تقلى لي مليح دركا. ندير كومبوتي هادي تقلى لنا مليح، مش قاد هكاك يغفر كيما هكا. دركا لي زيبيس تاعي فيهم ندير فيها قطن الملح، فلفل الكحل، شويه تاع الكمون، شويه تاع الكركم. ابخي لي زيبيس ثاني كاين اللي يحبوه بزاف يكون فاجي غولفي، يكون فيه بزاف لي زيبيس. انا هادو هما كاين اللي يديروا شي راس الحال، كل واحد واش يديروا. انا حاجه نزيدها له حاجه صغيره، هي العود تاع عود صغير، عود غير صغير تاع القرفه اللي نديرو له غير صغير ونشلو ونحطو معاها. لازم الفلفل الكحل ندير شويه تاع الكركم تانيت. الكركم تاني سي اون ايبيس اللي ما تقدروش تعاودو تريكيبيري، لو كان ديروا بزاف الكركم
البو ديالو يجي بزاف قوي. فوالا درت ميم با مغرفه صغيره. عندكم قلت لكم الجنجبر، زنجبيل اللي يحب يدير اون بودغ يدير اون بودغ، اللي يحب اون مورسو هكذا غير واحد صغير برك هاولي دير باش هكذا ما تسكرفجوه لا والو، باش هكذا تلقاوه من بعد في القهوه تنحيوه في لاطا. وعندكم ان سيترون كونفي درت لا مواتي ماشي درت واحد كومبلي نديرو هنايا. فوالا نخلي درك درت لي زيبيس تاوعي نخلي درت الكمون شويه تاع الكمون ثاني ونخلي لي زيبيس تاوعي يشربهم مليح اللحم هذاك والبصل. فوالا الكمون ثاني الكمون سي اون ايبيس ثاني ما تكثروش منها باسكو تطلق المراره تكون بزاف يطلق المراره. فوالا انا هكذا نخلي طاجين تاعي يزيد يشرب بيان لي زيبيس تاعو ابخي نجي باش نمرق. فوالا الطاجين تاعي راهو فريمون يتقلب بيان. دوكا انا هنا واش ندير اللحم تاعي ديجا نقدر نقول بلي بدا يدخل له طياب. هنا واش نجي ندير نزيد الروديه ديالي يعني نمرق ولا نزيد الروديه ولا نزيد الروديه ونمرق او ميم طون سي كيف. فوالا لا كاروت تاعي هايليك انا ما درتش بزاف درت زوج حبات صغار ماشي كبار. ورقه الرند اللي كنت شللتها هايليك انا زدت حطيتها. ودركا نمرق بالماء السخون كنقول توجور نمرقو بالماء السخون باش ما نحبسوش لا كويسون تاع اللحم تاعنا ولا تاع الخضره ديالنا ولا واش كان يطيب. سينو الا حبسنا له الطياب تاعنا كيما نقولوا حنا يقرصل يوليو بعدا ما يطيبش فاسيلمون. فوالا نعاود نغطيه ونخليه. نقدر او ميم طون نزيدلو لي شامبينيون او ميم طون نزيدهم نرميهم. الزيتون تاعي كيما قلت لكم حطيته في الاخر في الماء السخون درت له مغرفه تاع الفارينه وشويه تاع السكر بلا ما تغليوه باسكو الا غليتوه راح كامل البنه تاع الزيتون تاعكم. البنه هذيك الا غليتوه زوج خطرات وثلاثه ترميو هذيك البنه تاعو ترميوها كامل في هذاك الماء اللي ترميوه كي تغليوه. انا عندي ندير له 2 فوا 3 فوا هذا مكان ونعس روحي في الملح. الطاجين تاعي هنا ما نملحوش بزاف هذا مكان ويطيح لكم يقعد لكم لو غو تاع الزيتون هذاك ويجيكم الملح تاعو جوست. فوالا انا نعاود نخليه دركا يطيب بخاطرو بغردو ونعاود نولي لكم ابخي. اي فوالا الكاروت تاعنا بدا يدخل لها الطياب. اللحم تاعنا وسي او بدا اللي براتيكمون كوي يعني خلاص ما بقالوش بزاف يطيب. دركا نزيد ندير الزيتون ديالي. فوالا نحط الزيتون تاعي ونخلي كلش دركا حتى يطيب ونولي لكم ابخي. فوالا انا هاوليك الزيتون تاعي نخليها دركا تختار المرقه ديالي يدخل الكو تاع الزيتون في الطياب تاعنا يطلق بيان لي سافور تاعو يشرب لي سافور اوسي تاع اللحم هذاك ولي زيبيس. كي يطيب نعاود نولي لكم. اي فوالا الطاجين ديالي انا راهو وجد لي هاوليك اللحم تاعي راهو طايب الزبده. درك انايا نسربي لي زاسيات تاعي في كل اسيات ندير برج تاع القارص وندير له شويه تاع المعدنوس. وهاوليك طاجين الزيتون الريحه واش نقول لكم ماشي اوبليجي نديروا له بزاف لي زيبيس ونكثروا له كامل. الريحه راهي والله راهي تشهي. جيسبر تعجبكم لا غوسيت جيسبر تسيوها ان شاء الله. حطوا لي اللي عجباتو جو سي با كاينين واحد اخرين يديروا دوطخ ايبيس اوسي
هاوليك انا نقول لكم هاي بروشين غوسيت ان شاء الله. سلام.